انا سكران؟ لك انا ما برفض وليه؟ ابوكي اللي اسمه فراس انا رح زلة، انا رح زل العيلة كلها تبعك. سمعاني؟ انا ما برفض. سمعتي لما لا؟ شو صار لك علي؟ انا بدي اسكر والحق نسوان والعب قمار. شو بيطلع لكم؟ بدك تحاسبيني؟ لا انا ما بتحاسب، مو مصلحة قدامي. قومي ساوي قهوة، قومي. شبك متنحى؟ عم لك قومي ساوي قهوة. فيني افهم شو اللي صار امبارح؟ راجع سكران وعم تحكي كلام غريب عجيب. اللي صار امبارح بده يصير كل يوم. يعني رجعت على عوايدك القديمة. بعدين مين هي اللي كنت عم تحكي معه وتغازلها؟ لتكوني مفكرة حالي انه فعلا انا تبت على ايدك. لما مفكرة حالي انه انا مثلا كنت سارح بالشوارع ولقيت نصي الثاني. شو مفكرة حالي؟ يلي صار امبارح ما رح يتغير. هذا الوضع هلا وبعدين وبعد بعدين. بس قلتي هيك كذبت علي. لا يا استاذ، مو على كيفك، بتحكي اللي بدك اياه وبتعمل اللي بدك اياه. انت هلا متزوج ومسؤول عن بيت وعيلة ولازم تكون قد هي المسؤولية. اسمعي ليه؟ صوتك ما بدي اسمعه. هي العيشة هيك بدك تعيشيها. عم تفهمي لما فهمك اياها بطريقتي؟ احكي. كلك إيه، بس أنا تركت كل دنيتي كرمالك، كبيت كل شيء ورا ظهري بس لأني بحبك. هذا الحكي يلي بدي اسمعه. تركتي كل العالم مشاني وضحيتي بأهلك مشاني، بس يلي بده يبقى معي بده يدفع فاتورة، وهي الفاتورة بدها تكون كبيرة كتير. فهمتي لما لا؟ فاتورتها؟ شو قصدك؟ أنا ما عم بفهم عليك. مثل ما سمعتي يا خانوم، إيه نعم فاتورة. من بكرة الله يرضى عليكي بتأشمري وبتنزلي على الشغل. رح تشتغلي عن جماعة أنا بعرفهم أوادم كتير. لفاي بقى شو قلتي؟ علي طيب انت اذا بدك يعني اشتغل بشتغل، انا معي شهادة سكرتاريا وبقدر اشتغل باي مكتب. هي شغلة ما منيحة، طبعا الواحد يستنى من الشهر للشهر ليقبض راتب ما بدنا اياها. بدنا كل يوم بيوم جندي، وبدال البيت في 10. واذا اشتغلتي لفاية رح تنكسر شوكتك. يعني اشتغلي لفاية. روحي ساوي قهوة، الله يرضى عليك، روحي روحي ساوي قهوة مشان ما انزع صباحي. يلا. سكرتيرة يا حبيبي. ان شاء الله بتمشي اجرك يمين، اجرك يمين. نور البيت. مين هي اللي جايبه معك؟ هي لولو مرتي الجديدة. شو رأيك فيها، حلوة ما؟ بس أنا ما رح أقبل بهذا الوضع أبداً، ما رح أقبل. والله جد ما رح تقبلي؟ لا ستي بدك تقبلي، اجرك فوقك. بالمناسبة نحن كثير جوعانين، فايتين نرتاح شوي. بيرضى عليكي وشك على المطبخ، جاهزين الغداء، وبس يجهز الغداء دق علينا. اجرك ميلي علي ميلي. ريتك تسلمي. لك يقبلني ربي. شو هالقصة؟ شو شو اعمل بحالي؟ قولي على قلبي. لو سمحتي. حنان، انت شو عم تعملي هون؟ ليش هيك حالتك؟ ليال، انت اللي شو عم تعملي هون؟ انا الممرضة اللي عم اشرف على الست سوريا، بس الغريب وجودك هون، وليش هيك ثيابك؟ رفيقتك عم تتبهدل وتنزل كل يوم. رفيقتك زوجها عم بيشغلها خدامة ليل نهار، واخر شيء بياخذ مصرياتها وبيروح بيسكر فيها وبيضيعهم على قمار. تزوج علي يا ليال، جاب لي وحدة ما بعرف اصلها من فصلها، ما بعرف شو بتشتغل، وقال لي هي مرتي الثانية. رفيقتك خلص خلص حياتها خلص تدمرت. العمى بقلبه، كل هذا عم يطلع منه. أنا مستحيل خليكي معه، امشي معي، امشي معي. لوين بدي روح ليال؟ لوين بدي روح؟ لعند أبي كرمال يذبحني؟ خليني عم موت ببيت زوجي أحسن ما أموت ببيت أهلي. ولا بدك ياني روح بالشوارع ونام بالحدائق؟ أنا ما رح أسكت، ما رح أسكت أبداً. يا ليال، استغفر الله. وليش ما خليتيها تروح على الشغل؟ لك يا حبيبي، يعني مو حرام هالجمال يروح على الطبخ والنفخ والتعذيب؟ هاي الشغلة إلها ناسها، بس شكلها لحنان كتير حلو، يعني بده شغل خاص فيها، بدها شغلة تدرلك ذهب. شو رأيك اليوم المساء آخذها معي؟ دبر لها شغلة كتير فخمة. شو؟ لك يا بني ربي، أنا ليش بحبك؟ لأنك بتفهم. لك الله لا يحرمني إياك. إيه خديها معك على الشغل. هو هيك. بترجاك يا أبي تسامحني، أنا غلطت وبعرف إني غلطت، بس الله وكيلك إني تعاقبت، وعقابي كان قاسي قاسي كثير. أنا مسامحك يا بنتي، وأنا معك، ومستحيل أنا أجي ضدك، وأنا كنت عم بستناكي لو إجيتي قبل هلا للقيتي قلبي مفتوح عليه يا حبيبة قلبي. الله يخلي لي أمي، أمي بوس إيدك ترضي علي يا حبيبتي أنت، يا نور عيوني أنت حبيبتي، صدقيني نحن معك، نحن مسامحينك ومنحبك كثير، لك نحن ما بدنا شيء غير نشوفك منيحة وسعيدة، صدقيني. الله يخليك. لا تخافي، لا تخافي اختي، انا بعرف انك غلطتي غلط كثير كبير، بس اللي بدي اياكي تعرفيه انه قد ما كان الغلط كبير ما في غير اثنين بيوقفوا معك بالحياة، اللي هن ابوكي وامك اللي ربوكي. انسي كل شيء ولا تفكري بشيء ابدا، وهذا الندل الواطي انا رح اخذ لك حقك منه. فكر حالك زلمة، أنا هون هلا بقص لسانك وبقتلك على الخالص، فهمت؟ أنت مين؟ ولك أنا فراس، فراس أخوها لحنان. حنان اللي مفكر إنه ما لها ظهر، هلا أختي حنان صارت ببيت أهلها، عند أبوها يلي رباها ويلي بيحبها وبيخاف عليها. اسمع هالكلمتين كتير منيح، اصحى تفكر أنا ما بعرف شو عم تساوي. أنا بعرف إنك عم تلعب قمار، وبعرف إنك عم تشتغل بالدعارة، مشان هيك حسك عينك تعمل أي شيء، لأني رح خليك طول عمرك وحياتك بالسجن. طلع لحنان ولا طلع. يلا. اختها طالق، لا لا برا.